بدون سابق انذار، ده اسم كتابك اللي سجلتي فيه تجربتك الإنسانية. ليه فكرتي تسجلي التجربة دي في كتاب؟ ده سؤال بقى كويس قوي. انا لما اتصدمت كده بقى جوزي يقول لي واحنا بره لما عملت العمليه يقول لي ايه، انت هتكتبي كتاب؟ هو بيشجعني ان لسه قدامي وقت، يعني انت هتكتبي كتاب عن الموضوع ده. وانا طبعا يعني كنت فاقده النطق يعني، فاقول له مش قادره بقى انطق اللي هو سيبوني في حالي. فمره من كتر ما قال لي كده كتير قلت له لا اتفضل حياتك، اكتب انت الكتاب وانا هبقى امضي عليه. يعني من كتر الضغط النفسي ده. بنتي بقى شجعتني الصغيره مها، قالت لي حضرتك عامة الشخصيات اللي الناس يعني بتعرفها شوية، أنا مش شخصية يعني عامة قوي لكن بعض الناس عارفاني، قالت بيبقى مفيد إنهم يحكوا الحكاية فيشجعوا الناس التانية إنها إلهام ما تبقاش. لا، والواحد برضو بيحس في الأول كأن إصابته بالسرطان دي غلطته، فبيبقى محرج ومش عايز الناس تقول له حاجه. فقالت لي لا، لما تكتبي حاجه هتشجعي الناس التانيه. زي ما رحمه كده نموذج بتدي طاقه ايجابيه، ان انت الناس التانيه زي ما رحمه بتعرف تعمل حاجات كتير، فالناس التانيه اللي تعبانه برضو زيها تقول انا هعمل زي رحمه. ففعلا كتبت الكتاب عشان كده يا رحمه، وقلت افضفض برضو عن نفسي. فلما رجعت من العمليه الاولانيه ما بنامش بالليل من الالم والادويه وكده، فكنت اقعد اكتب وقلت يا رب إن شاء الله إن ده ينفع ناس تانية ويقول لهم إن التجربة دي وإن أنا ما بتكسفش وأهو أنا عيانة وبتعالج وتعبانة وكل حاجة. فأرجو إن يكون له فايدة. الكتاب يا دكتور صادق جدا، يعني لأنه أنا متأكدة إن هو طلع من قلبك على طول على يعني على الكتاب على طول. بس في ناس بتعتقد لما بيصيبها هذا المرض إنه أنا الوحيدة في الكون اللي بعاني المعاناة دي. أنا عايزة أعرف ردود الفعل الناس لما قرأت الكتاب، إيه أكتر رد فعل أو رسالة جات لك مثلا من حد قال لك انه الكتاب ده فرق معاه وكان ملهم ليه واثر وغير في حياته بعدين؟ بصي والله ناس كتير كانت بتقابلني بالصدفه، حتى وانا نازله مع البنات نشتري حاجه نقعد في حته، فكانت الناس تيجي تسالني حياه فلانه، فاقول لهم فتقول اصل والدتي، ممكن تكلميها في التليفون وتشجعيها؟ اقول لها طبعا ده اقل حاجه. بس كان في تجربه اثرت فيا جامد، ان حد كلم حد، يعني صديق لصديق كلم حد ان هو عنده بنته الوحيده مصابه، وان هي لما شافتني بتكلم وجابوا لها الكتاب نفسها تقابلني. فانا ساعتها كنت يعني باخد جلسات ومش بخرج خالص، فقلت حاضر اول ما اقدر. وبعدين بالصدفه رايحه اعمل تحليل في مستشفى، لقيت واحد قدامي بيقول لي انا ابو فلانه وهي موجوده هنا في المستشفى لو تطلعي لها. فقلت له طبعا. لغيت بقى الميعاد اللي كان معايا ده وطلعت. طبعا على بال ما رضيوا يدخلوني الانتنسيف كير ومش عارفه ايه وكده، وهو وقف ورا الستاره قال لها انت كنت عايزه مين يجي يزورك؟ فقالت له انيسه حسونه. فقال لها اهي. والله انا عيطت وهي عيطت تاثرا، والبنت زي القمر، وانا قعدت احكي لها واشجعها وكلي واشربي وكده. فدي كانت من اكتر التجارب اللي اثرت فيا، ان الواحد قد كده لما الناس بتحتاج وجوده او نصيحته لازم يعمل كده، لازم يعمل كده. يعني ده جزء من جبر الخواطر، ان حد يطلب منك حاجه وانت ما تعمليهاش، ده تقصير جامد جدا يعني.